الله يا اخي والله رهيب المكان هذا، رهيب صراحة. الشارع، ايوه هذا محل الاسلحة. يا سلام، جبنا الفلوس وجينا. يا سلام على ال park. اوف. يا سلام، ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله يا شباب في الحلقة الثانية من Saints Row. هذا أنا في الشقة، خالد يحتريني. وينه؟ توه ما وينك يا ولد؟ انزل. السلام عليكم. وصل علينا والسلام. حياك الله، خشوم. كيف الحال؟ الله تمام، الله تمام. اخبارك؟ كيف كرشتك؟ وش كليت اليوم؟ خل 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 اركب معك. يمديك؟ طيب تعال سوق انت. يلا. بالله ايش سويت؟ okay، لان اتصال. I've assigned you a driver for your next job. هذه اللي طردتنا هذه. I'll be right there. بالله ما تنظيم زلنا متوظفين معاهم. لسه. هذا وصلنا المكان. والله جاي هرول. Where is everyone? I didn't need everyone, just you. Because I'm the only one who could get it done. وخالد طيب. Sure, let's go with that. لا لا، بالسيارة ما عليك. You're familiar with Panteros. I mean, my roommate's one of them, so yeah. Oh, don't give me that look. Rent's expensive. Follow the convoy. Don't fuck it up. تبي نتبع القوانين غصب. إيه، عشان لا تخصم علينا مثل اخر مرة. يا ولد تنفخها في وجيهنا هذه، اقسم بالله. الله. أيوة. ومرة ما ياخذ دب. هذا انت اللي تراقبني ولا من؟ لا لا مش انا. شو انا راكب معك. هذا هو المضروب. Marshall. هذا هو اللي في الصورة قبل شوي ترى. ايوه. Afford to screw it up. We don't engage. We just يسوقون observe فينا and الحين. report. okay بنا نصوب. Just drop something. شوف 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 المواطن، شوف المواطن، الدراجات. okay هجوم. أوه، نضربهم نضربهم. Gwen was very clear on not engaging. يقول له ما بضرب. Getting dead. تخصم علي. Aye, just this once. يتبع الاوامر على That's اساس. how I like to ride. خايف من الخصم، ما تلومه يا اخي. خايف يفتن هذا الوسخ اللي معه، عرفت؟ They have a turret. Can't take this kind of fire forever. Our orders are to follow them. No can do. Unless you want to take that thing out. God damn it. Getting closer. قرب قرب. بنطلع فوق. Wait, hold. what are you إيه. doing? يا Taking out the سلام. turret? الكرشه، والله الكرشه انها تاثر يا No, شباب. from the truck. تك تك. اوه كان يمدينا. ايه انت بنت بس ابن الذين هذا. Following orders is harder than I What? thought. من هذا؟ عندك اياها. كفو كفو. Heads up. You got more رصاص incoming. فلوس. Now, come on. I بدك was تركب almost ال turret؟ done. yep. رشاح. ابو الفلة. You don't sound mad. فجر. Honestly think I would send one car after a أجر. convoy that يقول ما اقدر تعال اقرب. هنا تعال هنا تعال نكرز هنا هنا. انزل انزل. Gotta get off that يلا. truck without me. شوف لك سيارة، شوف لك سيارة. ايه طب طب. Fuck, the car's on طبيت. fire. yep. Light work. نط نط. ترلها. بسرعة. okay طبيت عندهم. ايوه. I thought I ordered you to retreat. وينهم هذول؟ God, I am trying. Well, as distractions go, you're exceeding expectations. طب عندهم نكرز هنا الحين. ولا؟ Can you put that in my performance والله ما ادري. لا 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 نتهور، لا نتهور. review? Right? لا لا فجرهم. عندنا بينفجر بينفجر. اللي عندنا سليم. yep. Here. Jump. نضرب. راح الجهة الثانية، راح الجهة الثانية. Finally. انا Let's امشي follow والله. orders and fall back. يا استغفر الله. شيء. هذا اخوي. والله أصلاً. هذا هو المطلوب. على اساس مراقبينه، هو مراقبنا. شاف الدرون حق الخال طيارة. الجرح. تراقبوني يا جماعة. اوف ركبت Shit. شفت كيف. Sergio, don't fall back. Don't fall back. شلون تفجره هذا؟ Fuck. You try to lose him, I'll keep him off our ass. شفت عمر كيف؟ اضرب اضرب عليه اضرب عليه. اي تكسر تكسر الموتر. اوه بدا. يا اخي في سلاح كان فنان هذا وهذا وهذا. خلص رصاص انا. Push him back. اي ولا دعسك. دعسني. وربي دعسني. افا يا خالد افا. هذا السايق نكبه. وقف له خويه. ايه هدى شكله يبغى بقشيش. بقى له شوي بقى له شوي. Whoa. الحمد لله. You think that guy's compensating? الحين بتجينا هذيك بتقول والله ما طلبت منكم تقتلونه. إيه. Okay, إيه. time to finally get the تتشرع. fuck out of here. اما شاء هو الله. What is قدامنا هذا. that? We وين hear you. ال team اللي We're falling بيساعدنا؟ back. Negative. Need eyes on that convoy. I'm giving you إيه أخبارهم؟ field command. والله طيبين علوم. Do what you gotta do. Follow the lead truck until it stops. That radio. في واحد قدام، هذا يمكن اقفز، بقفز. ايوه. بقفز. اقفز اقفز، okay. بقفز بقفز، ها. حلو، كل ما نقرب لها، عرفت؟ يا اخي ولع هذا ولع ولع الموت والله. رشنا رش هذا. قفزت. Turrets connected by a hitch. وربي اللياقة مليون. لعن ابو شكله يا اخي. مات مات مات. مات مات، نقفز. اي، عندهم عندهم. وين وين الاصل؟ شوته شوته هذا. شوته. بكس Now this بكس performance بكس. bonus better be huge. شوف، عندنا عصا، عندنا عصا، بنشلوطها تعال. حرام حرام، الاسلحة فيهم ما في ما في GG هذا. Wynn said to do what I need. السلام عليكم، خرب بيتك، عجله مربطه بيدات ولا ايش؟ What؟ طيب اقتل. صاحب. صاحبي والله جلس جنبه. والله. السلام طيب عليكم. طيح. طيح، اوه بطيح فوقنا بعد، هذه ناقصين حنا. معلم. End of the line, motherfucker. إيه. Enemy with shield icon are tough، الله اكبر. يلا يلا، خلينا نلطم له بالعصا. لا، لازم نوخر ال shield. Fuck with Sergio's إيه. business. You think you can walk away بالعصا with بالعصا that? بالعصا بالعصا. يا عصا يا خالد، انا اشوف شيء. اضرب، اجلد اجلد، عطى عطى ال finish، عطى ال finish، عطى ال finish. اي finish؟ عطى مت. يبا. Okay، تعال قومني بعد. لا لا، ما مت ما مت. That's right. تعال تعال That's قومني. what you get for smuggling مت. antiquity. بالعصا اجل، تعال تعال قومني. راعي البايك كله دعمنا. ايه، كفو والله. في فلوس في فلوس، مو وقت تموت الحين، بديل البونس نجمع فلوس من وراها. بس مو بهذا اللي لاحق وراه، هذا سايق التريلا قبل شوي. ايه ثاني. شكله بيقوم، ايوه. بس ايش اللي بيرفع هذا؟ والله اني دريت. يخرب بيته. والله اني دريت، يخرب بيته هذا، العلة وش يقتله. خالد وينك انت؟ أوه. شوف الدب بطيح، يفكر. بطيح. الدب يفكر، ما عليه، الدب يفكر، ايوه تريلا. إيه. GG، السلام عليكم، الله. روح. يا اخي الدب والله ما له حل. Hey, Gwen. I followed the convoy. It والله الكرشه هذه. it stopped. رايق رايق يفكر. متعافي متعافي. الحين قل لي بتخصم البونس. You did good. Holy كف بيجي. shit, a compliment. Yeah. Stay here. ما عاجبها. اي، stay here. Newbie, get over here. اوف. Now. مسكت شيء مسكت شيء. Gwen says you were ما مداها responsible for تمدح. retrieving the Hummingbird Codex. If that was something in the truck, then yes. Impressive work. I wouldn't have been able to do it without JR, sir. هذا اللي Team علمنا player. بالبدايه. I like that. There's someone I'd like you to meet. This is Dr. Antonio. اوه، هذا اللي Espino. جاب الفلوس. He's the chief curator اللي for the اندفن، صح؟ Museum of Santo هذا اللي Eliso. دفنا. It's nice to meet you, sir. The retrieval of these relics is no small feat. ترى هذه السالفة The قبل. museum is in Marshall's debt. ايه قبل. Just doing my job, sir. Antonio's الأحداث museum اللي الحين has a قبل. contract. ايه with قبل Marshall, شهور من And اول he حلقه. requested you to be in charge of security. It's my second day. Sounds like someone wants to talk themselves out of a promotion. No, I want the job. I'm just surprised. Things change fast here at Marshall. So, can Antonio and I count on you or not? Yes, sir. يا سلام، ترقي على طول. ايه، جالس يعاني بالفلوس مسكين، مفقرين والله. اعطانا كاش 1500. Okay، وصلنا 8000، يمدينا نروح نشتري لنا شوية اسلحة يا خالد. هلابي، تشوف الموتر؟ تشوف شوف المواتر؟ المواتر كلها. اوه، موتر والله اي. هذا المبنى حق المارشل. اي، حق لا. الشركه، ما تشوف اعلامهم. اي واحد تبغى؟ والله كبير ها. هذا فنان. كبير المبنى. Yep، يا اخي متعود مش على الاحمر. إيه، يا أخي ترقية وامور زينة. حطوا لنا مواتر فخمه، دلعونا اليوم. المدينة كلها يا ولد مواتر فخمه. مدينة جديدة هذه، مو الريف. ايه، لا لا، تطورت اللعبة صراحه، map ونستنى كبير، عالم أسلحة كبير. الحين. خلينا نشوف ال map يا ولد، انا ما فتحت ال map تصدق. من التليفون من التليفون. Map. والله شوف عندك riding. شوف حجم ال map. لا والله عالم كبير، والله عالم جدا جدا كبير. وبعدين الحلو في الموضوع انه وانت تتمشى كذا تشوف في activities يعني، عرفت؟ يعني في مهمات كذا خفيفه. احنا وين؟ اي. تبغى نروح هذا. محل الاسلحه. وين اللي قدامنا هذا؟ Okay، اعطيها drift. ابوي ال brake اللي فيها جزء من الثاني. صفط مواترنا هنا، خلك محترم. الرجال سارق الموتر، تبغى يكون محترم. لا يكون على شكل طول فخامة انبطح. كذا. الله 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 الله. ما الباب شاء يسكر الله. نفسه. الكريم شو ما الاسلحه؟ شاء الله، السلام عليكم، ما شاء الله تبارك الله. تشوف ال RPG هذا. اوه، سيف الساموراي هذا وش وين؟ يسوي هذا بالله؟ هذا واحد يبيع اسلحه بالله عليك، والتيشيرت حقه هذا، حط لنا واحد شنب يا رجل. هذا نقصد. شكله ما يطمن. طيب وش عندك يا حلو؟ عنده فرد و AK، فاس. وش نسوي بالفاس؟ انا must survive ولا؟ اوه، scope حلو، ابغى شيء ب scope. 10,000 يا ولد ما عندي، سلفني يا خالد شوي. والله عندك الكار ب 80,000. 80,000؟ اقول لك سلفني 2000. تعال تعال، بنروح بنقتل كم واحد ونرجع. والله يا الربع ما فيش فلوس، خلينا نشوف لنا مهمات كذا. تشوف المطلوبين هذولي. Yep، هون هلابي. هذول كل المطلوبين. هذا من كم يعطون؟ 5000، حلوه. دقيقه خلينا نشوف البقيه. 5000 وكلهم كذا couple. لا، هذه بنت لحالها. اوه، من هذا المطنوخ المزيون؟ كم على راسه؟ كلهم 5000. ابى اشوف المزيون هذا، select target. يلا. نشوف المزيون هذا وين زابن. Okay، المنطقة الصحراوية. والله تخبي صح هذا، ها؟ أي. ما ينفع نجيب الموتر sport في هالمناطق، بس عاد وش نسوي؟ لا. شوف والله وين غلط. زابن. ما يمدينا نبيعه. كان ملغم يا ولد. والله بنشوف انه صرفه بعدين نبيع. وانت بوليس، وقف وقف وخليك محترم. ما عليك، ارجع بالكرسي نطير. وقف هنا، وقف هنا، وقف. We have to look أيوه. around. هذا عطى المشي هذيك دقيقة هذا. عشان يشك انه سكران. يلا، وين؟ والله ما ادري وين. اطلع وبان. باب مسكر. دق له الباب، دق له الباب. مسكر. سكر الباب. Locked. Doesn't look like anyone's home. في مدخل You sure يمين this is the يسار. place? Absolutely. Well, I don't see anything out of the ordinary. شباك، شيء. Outbuildings? A trailer or something? I'll check. Trailer. Trailer. اي هذه. اي نايم RV looks فيها. sketchy. ايوه، هو طالع فوق. لا، ايش هذا اللي حاطه فوق؟ اخس. Jesus, it just أنت- blew up. Booby traps! You see, I was right. Okay, so كمين. maybe you're onto something here. Of course I من am. الذين حاط- Everything I believe is true. حاط فخ. وانا كنت احترق. Okay. Someone's Control. camped up on that hill. Is it the spy? Seeing as they're shooting at me, يا yeah. في واحد. ولد. في واحد فوق، في واحد فوق. Take them out. اخس، يضرب. وين Sniper. هذا؟ فوق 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 هنا في المناره، تشوفه وراي، ورا ورا ورا. يخرب بيته، جالس يرمي عليك. والله جالس يرمي علي، بطلع له. وحنا بطلع له. معطينا وضعية سكرانين، يخرب جالس بيته. يراقب له ساعة، عرفت اللي في Myst هذا راح ال sniper، رجع لك. اي والله يمديني ارمي عليه. انا طالع له خلاص. تعال يا ابن الذين، تعال يا ابن الذين، تعال، لا. اتوقع في واحد ثاني يا ولد يرمي علي المولوتوف، مستحيل هو. ضربت. Bounty ضربت. Killed. All those trolls who made fun of me can eat it. وانا sniper حقه. ابغى اشوف شكله. اي، لسه موجود، لابس اسود في اسود. جيب 5000، جيب. ما زال موجود؟ لا، اختفى، اخس. طحت طحت صح؟ لا، ما طحت، طرت. What? والله طار الدب. معك إيه، خلنا جنحان. نجرب، خلنا نجرب، شوف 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 شوف. Wow. شوف، الله في جعبتي اشياء دب. خلينا نطير على المدينه على طول. هاي مدينة، موتري وين هو؟ والله ما ادري. هناك هناك. ضيعنا. موتري الا عند البيت، عند البيت. اي، قدامي والله. ايش تم ضاغط space؟ بس space space. يا سلام. الله وش اكبر. الطيران! الله اكبر، خلاص ما اريد الموتر هناك. يلا ارجع موترك. احلام العصر وربي. مشيت البطريق. واد واد، والله كذا كثير. استغفر الله. ربي اكتشافات عليك يا خالد. تعال تعال نروح نجيب السلاح. مهلوسين مهلوسين. ايش المكان هذا اللي ظهر يا ولد؟ والله غريب. ويقول لك hidden explore hidden history 0 من 5. في واحد يطير هناك، تشوفه؟ في اثنين هنا، في اثنين هنا. لا، تشوف اللي هناك. سكرانين هذا، وين؟ قدامي، اللي yep. قدامي. ايش يسوي؟ يطير ولا ايش؟ لا، جالس. جالس. اوه، اللي فوق يرقص، في واحد يرقص فوق الجبل. what، يراقب. اختفى؟ يراقب يراقب يراقب، يتبسس. أيوة. يتبسبس. ما شاء الله. طيب، ايش رايك في الكرسي؟ بالله صور هنا يا اخي، ما عجبني الموضوع. دقيقة دقيقة، رفسة رفسة. عطى واحدة، عطى واحدة، عطى واحدة. طيب. جالس يناظر، يتبسبس على خلق الله. الله يا اخي، والله رهيب المكان هذا، رهيب صراحة الشارع. بس دبتك مفتوحة يا ولد. عليه انت عاد لا تدقق. الحين وين؟ ايوه، هذا محل اسلحة، يا سلام. هذا محل اسلحة. جبنا الفلوس وجينا. يا سلام على أوف، البارك. اوف. يا سلام، ما شاء الله ما شاء الله. والله اتحدى اي واحد يسويها. والله حلو. وربي رهيبة، يعني لو ها مكمل الضغطة يا اقسم بالله رهيبة بالملي. يا شباب، تشوفون شو لا بتركم. يوه، هلا والله، شفت اللفة قبل شوي؟ عشاك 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 اليوم عندي على اللفة هذه. تعال، جبنا الفلوس وجيناك. عطنا سلاح ابو scope، customize. اوهو، عاد تخلي في ال customize لون السلاح. في اشياء واجد أنا. والله ما تحس بنفسك. المهم، هذا اللي طلع معي. شوف سلاحك. بنظفه وبلمعه. شلون استخدم ال zoom؟ هذا اللي يهمني. تكفى لا تقول لي ال zoom بس شكل. لا حرام. اذا كذا بجمع الكارة، شو اسمه، ابو 80,000. اما طالع لك اصفر صح؟ سلاحي؟ اي. لا لا، ما يبين، اجل ما يبين ما يبين. اللي بعده. هو مسارك مسارك هنا هنا. تعال. هنا، طيب. والله نسينا اللفة الخرافيه. تعال تعال سوق، روينا مواهبك. بس نختار لنا mission. Okay، الرئيسي يعطينا 1000، تستهبل؟ يعني بنجمع 80,000 بعد سنتين. ايه، على المهمات الرئيسية شوي والله 1000. ممكن اول يبغانا خمس نسوي مهمات جانبيه. ثانوية. Yep. الله يا الجسر، والله متعوب عليه الجسر. طبعا التفاصيل الجميلة هذه لازم نرويكم اياها. ايش المهمة هذه؟ Hey, JR, what's up? Well, after that little من هذا clusterfuck JR؟ we I'm not had sure. with the Panteros, And you want me to get the shipment back? After our last run, I figured this should be easy. I'd make it worth your while. Say a percentage of the garage? A percentage? I'm in. نصيب من الجراج، بس وين الجراج؟ خرابة. عصابة الالوان الوردية. ايه، نزل نزل رشاشك، خلينا نجرب عليهم. سالفة بس ما ما يطلع يمدي. رشاش. اتوقع نروح نكلمه اول شيء. وش فيهم لابسين كذا؟ هذه عصابة الالوان، ايش فيك؟ Who the hell are you? اوه، party. I'm looking to ما شاء join. ايش كان غلط داخلين هنا؟ Idols. A new recruit? Well, come on New in. recruit. Go find Cheryl. انا معك. The snake mask. Okay، في واحد نبي نقتله، نجيب راسه. Snake mask، عنده قناع ثعبان. Timmy O. Yep. هذا. Nailed down. Yeah. Just boosted a shipment of car parts off some cog in the big auto machine. Crazy. Where would you even keep something like that? Warehouse and back, the other refuse of materialism. يخبرها من وين زرف الاغراض وين حطها. بس هذا شكله الجمجمة يا ولد. لا لا، المطلوب منا بس نعرف وين زبن وخلاص انتهى ال mission. نروح نسرق الحرامي. هنا هنا، طيب هنا قريب ولا بعيدة؟ اي والله قريب، 200 متر. قريبة قريبة هنا. تعال تعال، خلنا كعابي. يا ولد الكرشه، بعدين بنخسرها. Told Kev I'd try to play nice. ايوه، دورية دوريه. ايش الالوان الجميلة هذه في الشارع يا ولد؟ يبالنا في ال setup كذا زيه. حق اغنياء هذه. اوه. Stop! What are you doing here? من حصلت؟ Heard you وش have some تسوي هنا؟ car يقول parts لي. I was hoping to take back one of the little guys you say you're fighting for. So There are no little guys. Just idols, قول. tools of the system. اسمع. ربي دخلت لي دخله. As one. Oh shit. بود. لا لا، ابو ثلاث طلقات هذا السلاح. I tried, Kev. بالله. والله. ما يجي كذا. انت خدعني فيه والله. خدعنا والله 10,000. هات الفلوس اللي عليك و جمع جمع جمع. لازم نشيل الموتر يقول. هذا يلا. إيه. اوه. Have to tether that container and drag it back to JR. كنتين اللي ورانا. لا مو ما شاء كذا. ما طلع لي اي زر ولا اي شيء. دقيقة، يمكن انا لازم اكون برا. دقيقة. ارجع ارجع ارجع، اضغط click. اشر لي اشر لي، ما اشوف. ماوس يسار يسار يسار، اضغط الماوس يسار، ضغط. ايوه. بس. ضبط. صح عليك، اركب اركب. هو قدامنا يلاحقونا يا ليل. عندك اياهم. السلام عليكم. في درفت هذا وراي. انت ما اشتريت رصاص السلاح. بس اكسر يسار، كيف تطلع يسار انت؟ اطلع يسار وين؟ والله بالهذا. اوه shit. ايوه ايوه، راح يسار راح يسار. ايوه كمل كمل. هنا من تحت. ايه خلاص طلع في الخريطة. okay. كنا ماشيين عكس. المفروض اني اصدمهم بهذا تدري؟ ايه تو قلبت اثنين انت. فجر. okay وصلنا المكان. هذا الثاني هذا الثاني. تعال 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 يا قلبي تعال. صبر شوي بالله. صبر شوي. كلم كلم، ادعمه ادعمه بسرعة يكلم. كلم مين يا قلبي؟ كان يكلم ال SWAT حقهم. هو باقي واحد باقي واحد، طيره طيره. ما خلص رصاصي. اما والله تبغى ننزل لهم؟ بندرفت عليهم. بس اهم شيء ما في وقت، معناتي دائما بالوقت. يا ولد انت وش نزلك انت؟ ما دريت انك نزلت. okay okay وصلنا اركب اركب اركب. الله عليك. okay هذا الجراج اللي بيعطينا اياه نسبة منه. خلاص وصلنا الحين. الحين لازم ندافع عن المكان. اوه لازم نقتلهم لازم نقتلهم. انزل. لا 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 تنزل ولا شيء عليك. بتشلهم. شل ابوهم. ايوه خلاص خلنا نجيب له الغنايم. قول اخوي الحين بيدخل لك بالغنايم. وخر وخر من الطريق. ايوه شر عند خشم. Oh shit, you actually did it. okay الحين فتحنا الجراج. السيارات. نرتب السيارات، هذا اكثر شيء عاجبني في اللعبة هذه. ليه حاط صورته لحوه؟ هو ده والله توني اسال خالد عليهم. تعديل السيارات، دخل اقرب موتر. يلا وين احنا؟ حاط حق العرض. هذا العرض ايه حق الجراج. اوف في القزوز 4 استعراض بس نستعرض فيه ونرجع. والله مرتبه مسكين وكشافات عليه. بسوي customize لهذا. لا هذا بايخ. تكفى تستهبل. ادخلها. okay نشوفها قبل وبعد، شوف ابداعاتك. من زين الفلوس اللي معك عاد. 12 تتظبط. حصلت لي موتر رهيب جدا. هذا تحسها BMW كذا القديم، عرفت؟ اسمه Corsair. okay معي 12. والله تضبيطات ممتازة. customize نظرة سريعة. what في preset جاهز للموتر 5000 تبيه او ب 33,000 اذا ما ودك يعني تقضي وقت على المواتر وكذا كثير. اللون نسوده ولا لون العصابة وشو؟ بنفسجي. بنفسجي حق عصابتنا بنفسجي. والله شغلات رهيبة والله. عاد التواير قدام غير اللي ورا، عرفت؟ كل له لونه. انا خلصت. engine audio، ايش هذا؟ صوت الماكينة. صوت الماكينة what؟ طيب سمعني. وين اختفى؟ انا خلصت موتري وينك؟ دراج هذا. جرب ال horn الاخير يا ولد. غالية والله غالية. اي والله يمديك تخليه سكراب صح. مصدي يحت. الله اكبر. وينك؟ وين بطلع لك؟ ايش الموزه هذه الصغير؟ انتبه. ايش رايك بالمصدي بس؟ اهم شيء البنفسجي لون العصابة ترى بس. اوه دفع امامي. اي والله. ليه زرقاء كذا؟ اساس لون العصابة، نمثل العصابة. ايش فيك؟ الله. شوف الدخان الاسود اللي يطلع من الموتر. يتقشر يتقشر انت. دقيقة خلينا نستعرض. ايوه، عطى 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 drift علينا، كثر عليك، بس بتولع والله. والله ايام يا اخي حق Midnight Club 3. اهل. هيلني هيلني سريع heal. الله ينكبك، خربت النغمة اقسم بالله. Came to this. ايوه. هذا نهاية حلقتنا يا شباب، رجعونا الشقة. اتمنى انكم استمتعتوا، لا تنسون تعطونا رايكم بالحلقة وتعطونا ال like. احنا صراحة حاولنا ندعس قدر الامكان، لكن في تفاصيل كثير ما غطيناها في هذه اللعبة، فاذا عجبتكم وعليها دعم راح نستمر. شكرا لكم على المشاهدة، وشكرا يا خالد، وشكرا منتسبين، شكرا يا لكم من فرج. حط لنا like، يعطيكم العافية يا شكرا من شباب. حط لنا comment، تدعمونا. وشكرا. مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله. وين الغرف يا ولد؟ اقسم بالله هلكنا اليوم. ظهري ظهري.